وهالموسم بال semi final. إيلايجا هولمان، I love this game. 10 نقط لهولمان والفارق عم بزيد. دفاع الرياضي تحسن كتير أداؤه ابتداء من ال quarter الثاني.